هيدي بتحلو، بتحلو. يعطيك العافية معلم. اهلا اهلا، يا هلا حبيبي، يا هلا. قد ايه كيلو الموز؟ 1005. بدي كيلو موز لو سمحت. بتنقي اللي بيعجبك وخلص لك ايدك. يلا هول منيح خرزانين صغار. شو عم تعمل يا خيي؟ عم بقشر الموز. بس هودي اذا قشرتهم هلا بينتزعوا بيسودوا، ما بقى يتاكلوا. ايه ما انا قلت لك بدي كيلو موز، مش نص كيلو موز ونص كيلو قشر. ما فهمت عليك، شو قصيد؟ ما فهمت، ما فهمت شو قصيد، شو حضرتك قصيد؟ ما فهمت. فالقشر بيوزن، انا بدي كيلو موز، مش نص كيلو موز نص كيلو قشر. هلا انت بدك كيلو موز مقشر ب 1500. ايه ايه تكرم عيونك، خذ ليك نقي القرط الثاني اذا بدك. ما عندي.